أي نعمة راكي فيها والله ما أنت اللي درتيها ولا والديك اللي داروها لك، وإنما الله سبحانه وتعالى هو اللي أنعم عليك بها. إذن كل نعمة راح تزيد تجيك منين؟ راح تجي من عند الله سبحانه وتعالى، فلازم نكونوا راحة ما نعيشوا فيها. ولهذا شوف سبحان الله القرآن قدم لنا نماذج، كاين اللي راهي متزوجة، كاين مش متزوجة، كاين اللي مطلقة، كاين اللي أرملة، كاين كل وحدة وحالتها. الله سبحانه وتعالى لم يترك لنا شيئا في القرآن إلا ودلنا عليه. اليوم أكملت لكم دينكم وما كان ربك نسيا. ما كاش حالة نساها القرآن. يعني كل وحدة من الناس من النساء الله عز وجل عالج لها حالتها. القرآن ذكر لنا نماذج. علاش أنا نقدم لك النموذج؟ لما نقول لك شوفي أنت حالتك مثل فلانة، هاي فلانة نجحت، أنت ترتاحي، تقولي لي إذن أنا نقدر ننجح، ما دام كاينة وحدة نجحت ننجح أنا تاني. بصح لو كان نقول لك أنا نعطيك طريق النجاح، النقطة الأولى الثانية الثالثة الرابعة، تقولي لي إيه ما شاء الله، وتروحي تبدأي تطبقي ومن بعد تتعثري.